حالة استنفار في هولندا وتعزيزات أمنية ضخمة ومراقبة مشددة على جميع الطرقات في المدن الهولندية. ماشي غير هذا الشيء، قرروا يغلقوا حتى بعض المقاهي بكري. واش وصل الأمر كاع لهذه الدرجة؟ في مونديال 2022، بعد بعض الانتصارات اللي حققها المنتخب المغربي، عرفت بعض المدن أعمال شغب ومواجهات مع الشرطة. هذه السنة، مباشرة بعد نهائي كأس إفريقيا، تكرر نفس المشهد في بعض المدن الهولندية. أصبحت لدينا جالية مغربية كبيرة، ومن الجميل أن تواجه منافسا كهذا في بطولة كبيرة، لكن العمد في المدن الكبرى يرون المشاكل قادمة نحوهم، سيكونون في خوف شديد، يتساءلون إلى أين سيقودنا كل هذا؟ كل واحد فينا كيغضب ملي كيشوف التعميم على المغاربه. كنقولوا كاع ماشي المغاربة غادي يديروا هذا الشيء، وهذا الشيء صحيح، ولكن العالم للاسف ما كيحكمش علينا فرد فرد، يحكم علينا بالصورة اللي كنرسموها نحن بنفوسنا. يكفي عشرات الاشخاص يخرجوا يخربوا باش ملايين المغاربة اللي عايشين باحترام وكيخدموا باجتهاد كيخلصوا ثمن صوره ما عندهمش علاقة بها. لهذا الا ربح المغرب، زغرتوا، خرجوا، غنوا، عيشوا الفرحة كما بغيتوا، ولكن ما تعطوش حتى لشي واحد الفرصة باش يستعمل تصرفات اقلية ضد الشعب كامل، حيت اكبر انتصار ماشي هو تربح هولندا، حيت اكبر انتصار هو الهولندي اللي واقف يتفرج يقول المغاربة داروا ليلة ما تنساش. واكبر انتصار ايضا هو الانتصار ديال المغرب عندما تكون هناك اخلاق وعندما تكون هناك قيم، وما يكون شغب وما يكون تكسير وما يكون حتى شي حاجة اللي تسيء للسمعه للبلاد واللي كتخلي الصورة التسويقية اللي بغيناها عن بلادنا تولي خايبة للاسف في نظر الهولنديين وفي نظر العالم. ديك الساعة ما غاديش نكونوا ربحنا مباراة فقط، بل ربحنا رهان، ربحنا صوره للمغرب كامل، عطينا تسويق لصورة لمغرب جميل، مغرب متسامح، مغرب يستطيع ان يعيش الفرحة بهدوء، ماشي بشغب، ماشي بتكسير، ماشي بالاعمال اللي كنشوفوها دائما. اليوم كتعرفوا على ان كره القدم اصبحت سياسه، وسياسة كبيرة كتنتهجها الدول لتسويق صورتها. احنا بغينا نتكلموا اليوم ونقولوا على ان هذا التسويق هذا ديال المغاربة، لا في الداخل ولا الخارج، يجب ان يكون تسويقا حقيقيا لبلد نريده ان يكون كما الرهان ديالو على انه يربح كاس العالم، الرهان ديالو ايضا انه يربح كاس العالم في جميع المجالات، في مجال الكره، في مجال الصحه، في مجال التعليم، في مجموعة من المجالات. وباش نربحوا هذا الرهان هذا خاصنا يكون عندنا واحد يعني المواطن اللي واعي، سواء في الداخل وسواء في الخارج. حنا كنتوجهوا للجاليه ديالنا في العالم كامل، كنقولوا له عطوا صوره حقيقية على البلاد ديالكم، ماشي بحال بعض دول الجوار اللي كتسوق واحد الصورة خاطئه. نحن اليوم تيا وكتعرفوا على ان كاس العالم والانظار اليوم كلها على المغرب اللي حقق واحد الفوز وتاهل لواحد الدور اخر اللي نتمنوا له فيه التوفيق. هذا الارتباط هذا وهذا الفوز هذا خاصو يبقى حافز لنا نحن كمغاربه باش نسوقوا صوره حقيقية عن بلادنا، صوره حقيقية عن اخلاقنا، سواء في الداخل وفي الخارج. مغاربة العالم كانوا دائما سفراء ديال البلاد ديالهم، كانوا دائما قدوه، كانوا دائما رافعين الراية ديال البلاد ديالهم، عندهم واحد الحرقة على هذه البلاد. واليوم نحن ايضا خاصنا نوجهوا هذه الرسالة لهم ونوجه لهم التحية ونقول لهم على انه نحن خاصنا نكونوا في مستوى المسؤولية وفي مستوى القميص اللي كنحملوه، القميص ديال الدولة المغربيه، الدولة الامة المتعددة الروافد. كره القدم اليوم راه ما بقاش غير لعبه، بل اصبحت سياسة تسويقيه، سياسة تسوق المغرب، تسوق العالم كله. ونحن بغينا نسوقوا بلادنا، خصوصا مقبلين على كاس العالم في 2021، فبغينا صوره حقيقية عن هذه البلاد هذه. بغينا نربحوا الرهان، نربحوا كاس العالم، ولكن بغينا ايضا نربحوا رهان ديال التسويق ديال القيم ديال المغاربة والاخلاق ديال المغاربه. ولهذا غادي نقول على انه اليوم كل شيء كيشوف فينا وكل شيء حاسدنا وكل شيء كيتكلم علينا، الاعلام هنا وهناك، حتى من بعض الاشقاء للاسف. ولكن غادي نختم وغادي نقول واحد الدعاء: سير الله يكثر حسادنا والله يكثر حساد المغرب، وحتى يكون هادو الحساد ماشي غير في مجالات كره القدم ولكن في جميع المجالات. تحياتي لكم والسلام عليكم.